المتساهم الآخر اسمه عبد الرقيب. إذا كان الجرح في الإنسان يسير فلا ينساه أيها الرئيس. نعم رئيس الحفلة، في قلب الأمة جرح لا يشفى، وفلسطين في الروح دوما تحيا. أرض نسجت من دماء الشهداء، فليس لنا عن فلسطين ننسى. نعم إنها درة الأوطان، لكنها اليوم في قبضة الطغيان. قيود الظلم تكبلها، وأنياب البغي تنهشها. تسكن شوارعها الأحزان، تتألم في مساجدها الأركان. فلا تنس فلسطين يا أخ الإيمان. هذا وقت تشتتت فيه الأمة وتعددت جراحها، ولا زالت فلسطين تشعل الأمل في القلوب. فهي في كل لحظة تنادي الصدور، تطالبنا جميعا ألا ننساها في الظهور والغيوب، لأن نسيانها يعني نسيان عزتنا وكرامتنا للدهور. فإن فلسطين تعاني تحت وطأة ظلم لا يتوقف، واعتداء لا يرحم. فالظلم يتنوع ويتعدد، فإنه يحصد أرواح الأبرياء والأطفال والشباب والشيوخ والنساء. ويا أمة الإسلام ويا أحرار العالم، كل هذه المظالم تجتمع وتقول لا تنس فلسطين. واعلموا أن صوتكم هو قوتكم، فارفعوا صوتكم بقولكم لا تنس فلسطين، لا تنس فلسطين. فتعالوا نعزم لأجل فلسطين، نحيي العهود ونغرس في القلب نور الصمود. نعلم أجيالنا ما جرى، لتبقى الحقيقة فوق الحدود. بدعوة صدق نساندهم، ففي الدعوات حياة خلود. نقاطع من كان للظلم يدا، ونرفع رايات عز الوجود. أيا أمة العدل لا تنسها، فلسطين درب الكفاح الودود. فلسطين درب الكفاح الودود.